بيان ندوز دابا ليكزيرسيس ان في الكور ديال لانتيغرال. هاد ليكزيرسيس يعني حاولوا تفهموا معايا مزيان. دونك تقدر انا كنتمنى باش يتحط لكم في الامتحان حيت غتلقاو راسكم فاهمين وبيان فهمتوا كيفاش. دونك حاولوا تحلوا راسكم معايا مزيان، راه نفس الميثود غادي غتلقاو في اي بلاصه. بيان دونك قال لك سوا اف définit a b dans R plus continue tel qu'il existe x0 appartenant à b avec f de x0 supérieur à 0 positif, x0 strictement positif, montrer que l'intégrale من a ل b ديال f de x positif. بيان هما عطاوك هاد x0 ماشي عطاوها لك غير هكا، قال لك كاين اكزيست يعني كاين واحد x0 تلك اف دو x0 بوزيتيف. دونك باستعمال هاد الاكس زيرو غادي خصنا نبينو بان هذا بوزيتيف. دونك عندنا كونتيني سور ا بي، دونك كونتيني سور اكس زيرو، دونك الكونتينيتي اون اكس زيرو. دونك اون اف كونتيني سور l'intervalle AB fermé. Donc, continue, f continue en x0. Alors, نديرو التعريف ديالنا سوا ابسيلون بوزيتيف. هاد الابسيلون غنعطيه واحد القيمه، هاد القيمه هي اللي غادي تلقاو المهم اي بلاصه غتلقاو نفس القيمه، هي اف دو x0 سور 2. علاش اف دو x0 بوزيتيف و 2 بوزيتيف؟ دونك هذا بوزيتيف، دونك ابسيلون بوزيتيف. il existe واحد دلتا بوتي دلتا بوزيتيف tel que x appartenant لاش x0 moins delta x0 plus delta كيستلزم لينا بان هاد الشيء ان f de x لو فالور ابسولي دو f de x moins f de x0 inférieur à epsilon. بيان ما درت والو، طبقت غير التعريف ديالي، طبقتو كتبتو ساهل، حفظتو كتبتو لكم بحال هكا، حافظو نتوما كتبو ساهل. دابا شنو غادي يجي من بعد؟ هذا هو المهم، هو التعريف يعني حتى شي ندير شي فيديو. المهم غنحاول ندير ديريفابيليتي ونحاول ندير لكم الكونتينيتي، وغادي ندير لكم كيفاش تجبد التعريف ونحاول نرسم لكم باش تفهموا اكثر. يلا باش ما نعطلوش بزاف. دونك نمروا. دونك هادي لو فالور ابسول دونك دو اف دو اكس مو اف دو اكس زيرو ما بين موا ايبسيلون و ايبسيلون متفقين. دونك هاد اف دو اكس زيرو غنجيبو هنا وغنزيد هنا اف دو اكس زيرو، نزيد هنا اف دو اكس زيرو وهنا اف دو اكس زيرو. دونك غادي هنا غيتختزل ما يبقاش، تبقى لينا اف دو اكس زيرو بليس ابسيلون. واخا هادشي ايكيفو. هنا ابسيلون شحال عطيناها؟ اف دو اكس زيرو سور دو، دونك اف دو اكس زيرو موان اف دو اكس زيرو سور دو هي دو اف دو اكس زيرو موان هي شحال؟ اف دو اكس زيرو سور دو انفيريور ا اف دو اكس. هذا هو الطرف اصلا اللي محتاجينه. وهنا عندنا دونك بحال اللي قلتي اف دو اكس بوزيتيف. بيان وهنا اف دو اكس دونك هي 3 اف دو اكس زيرو سيغ دو. بيان دابا وصلنا للمرحله ديال لانتيغرال. دونك لانتيغرال ديال اف دو اكس من ا ل بي ياك دي دو اكس غنطبقو غولاسيون دو شارل، علاقه شارل. دونك لانتيغرال من ا اكس زيرو موان دلتا
اف دو اكس دي دو اكس بليس الانتيغرال من اكس زيرو موان دلتا اكس زيرو بليس دلتا دي اف دو اكس دي دو اكس بليس الانتيغرال من اكس زيرو بليس دلتا تل بي اف دو اكس دي دو اكس. ما درت والو، طبقت علاقة شهر. بيان دونك دابا كل واحد خصنا نبينو بوزيتيف. هادي نبينو هادي باش نبينو بوزيتيف يكفي نبينو هادشي كامل بوزيتيف. دونك باش يكون هادشي كامل بوزيتيف خص هادي تكون بوزيتيف، هادي تكون بوزيتيف وهادي تكون بوزيتيف. بيان دونك نبداو بهاد الاول. عندنا اف دو اكس كبر من الناس من اف دو اكس 0 سيغ 2. متفقين؟ وعندنا حقا اكس زيرو ابارتينان علاش ا بي. دونك اكس زيرو موان ا كبر من ا. بيان حيت قلنا ايد اكزيست ماشي. اما اللي قلت لك كيلكو سوا دلتا بوزيتيف هنا لا ما متفقش معاك. علاش؟ انا نعطي واحد دلتا كبير بزاف دونك غيولي كبر من اكس زيرو. هنا غيكون نيجاتيف الا كان ا بوزيتيف دونك امبوسيبل. بيان دونك فاش نقول ايد اكزيست بحال قلتي كنحصرو في واحد البلاصه. بيان غندخلو عليهم الانتيغرال بجوج اف دو اكس دي دو اكس من ناس من ا اكس زيرو موان دلتا كبر من ناس من الانتيغرال ديال اف دو اكس زيرو سيغ دو دي دو اكس من ناس من ا اكس زيرو موان. هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف غير خصني نبينها لكم. بيان هادي كونستونت اف دو اكس زيرو سيغ دو راه كونستونت. علاش؟ حيت اكس زيرو كونستونت دونك اف دو اكس زيرو كونستونت غيخرج من سميتو. دونك الانتيغرال ديال هذا هي اف دو اكس زيرو سيغ دو و بريميتيف ديال دي دو اكس هي اكس. دونك هي هادي ناقص هذا هو اكس فوا اكس زيرو موان دلتا موان وهذا راه بوزيتيف هذا بوزيتيف. دونك هادشي كامل كبر من ناس من الزيرو. دونك هادشي بوزيتيف ياك. دونك كبر من الزيرو. كنتمنى تكون باينه ليكم هنا راه باينه. بيان دونك هذا بوزيتيف انتهينا من الطرف الاول. دونك ندوزو لهنا ولا ندوزو هنا ونخليو الاول الاخر. انا عرفتي نفس القضيه. الانتيغرال من اكس زيرو بليس دلتا بي اف دو اكس دي دو اكس سوبيريور ا الانتيغرال من ناس من اكس زيرو بليس دلتا بي ديال اف دو اكس زيرو سيغ دو دي دو اكس. وهذا اللي كيساوي شحال كيساوي هذا؟ هذا قلنا كيساوي اف دو اكس زيرو سيغ دو ياك فوا بي موان اكس زيرو بليس دلتا. هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف. بقات لينا هاد الطرف. دونك لانتيغرال من ا ل بي من بقات لينا هاد الطرف اكس زيرو موان دلتا اكس زيرو بليس دلتا ديال اف دو اكس دي دو اكس سوبيريور ا لانتيغرال ديال اكس زيرو موان دلتا اكس زيرو بليس دلتا متفقين ديال اف دو اكس زيرو سيغ دو دي دو اكس. كيف ما قلنا لا كونستون دوك غيخرج من الانتيغرال نحسبو هاد الانتيغرال غيعطيك اف دو اكس زيرو سيغ دو فوا اكس زيرو بليس دلتا موان اكس زيرو والموان مع الموان تولي بليس دلتا. هادي غتمشي مع هادي تبقى لينا دو دلتا ياك. بقات لينا هنا دو دلتا هنا دو دلتا وهاد دو غتمشي مع دو شحال غتبقى لينا اف دو اكس زيرو فوا دلتا. اف دو اكس زيرو بوزيتيف دلتا بوزيتيف كيدير هادشي بوزيتيف. هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. دونك هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف انسي. وبالتالي الانتيغرال من ا ل بي ديال اف دو اكس دي دو اكس
positif, quel que soit x appartenant